100% حومة، 100% حومة. الله صح شيخ. في البيت المسكونة قاعدة 100% حومة، زنقة crazy هبلونا مع سمير غير الهول، رمزي بالغربة مغروم، دادي من الخدمة محروم، يسلم بكري خرم اليوم الجن يخلع فينا. شوف يا سمير الاشدي، شوف la technologie ما تقعدش عماك هاد les plans باش يديروهم بالدرون. نعرفها خلعتك يصيدوا بها الزرزور. لا لا les moineaux يصيدوا بها، خي مهبول يا اخي، ما تعرفش عفسه قول ما نعرفش، ما تكذبش برك. هادي الدرون يحطوا فيها كاميرا وتفيلمي من الفوق، راك تشوف هبال. هكذا. اه oui. ياكم هنا واحد l'estomac تاعو راح ترتق. بدا يشكي. واش نشكي يا سامع؟ قلت واحد زعما يفاجئ روحو بشوية كبده، هي فاجاتني. وقيلا الكبده تاع شادي ولا تاع بوبوطال. شو الكبده انسى كامل تضرك، غير اذا كانت بورخاوس. ايه هي بورخاوس شوية، en plus شهتني لقيتها هكذا ترعش. عبوك شو يديروا les bouchées؟ كبده ناشفة هذه انا ما تباعش، اللي يعجب قدام ال abattoir والشماخه بالدم سخون والبيحه normal. السلام عليكم. وعليكم السلام. دعوة خبزة يا ما راه يتوحم. لا لا الكبده سينما خويا جديدة، شوف شي تلعب، شوف شوف حيه. الله هذه باينة تاع اليوم هذه. تاع دركا خويا سخونة، سخونة. شوف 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 سينما ترعش. هذه ماشي affaire المرا، بصح على بالي نسابك عرضهم، بصح يستاهلوا يا معليش. شفت نتايا خلاص خويا العزيز. عطينا كيلو راه وزنها كاع، وزنها كاع. شهاني هذاك الدم جديد يا. والله ما نكذب. والله عنده الحق بابا يا خويا، الا عجبك رخصو غير ارمي نصو. عادي يا ريح فراش وريح. انا ما نزيدش كاع نجي البلاد انا. تليفون بارح برك عاود له l'afficheur قال لي 800,000. دركا شو ها راح لي ال connecteur، راح ال baffle، راح كلش. بابا انت تانيك تغلق خويا رمزي. يا رمزي تغلق و partout عند ما سقمتو هذا عند ميرو. ماشي عند ميرو، كان غير رحت عند ميرو. والله غير تستاهل يسقم عند n'importe lequel هكايا. عمرك سقام انا شنو يديروا كي تروح عند واحد ماشي معرفة. السلام عليكم خوتي. السلام. شوفونا هذا digital ما حبش يمشي يا. هاك دادي شوفوا له خونا. عندك digital ما يمشيش، سما l'afficheur. والله لا l'afficheur ندير لك واحد d'origine مليون يا. مليون شي تليفون جديد مليون يا خوتي. علاه؟ اسمع فيه ال connecteur تاعو d'origine. d'origine كلش d'origine يا. وال baffle، ال baffle يسمع مليح. ايه يسمع غير très bien كاع. يخلص مالها 800,000 ساعتك كا ديلو ديلو. ديلو بري وليد حومه هذا. خو ما كمل فيش تصاور و les contacts والله معليش يا خوتي تهلاو برك. جوز غدوه. اسمع. شتا هذاك la commande اللي جا لينا صباح connecteur. نحي ال connecteur من هذا وحط في الاخر. هذا في هذا. عقلي وقلبي يا خو. انا اللي يخدم عندي يولي ما كاش هضره تولي. كيما هذا نيه يولي على صدرو يزلق. والله غير نوكل عليهم ربي هكذا يديروا. ايه رمزي هاد العباد لازم تفيس معاهم انت تاني. بكري بكري كي كانوا يدوا عفسه يخدموها كيفاش؟ بكري. خويا زوبي السلام عليكم. عسلامة سي مختار، لاباس؟ مليح حبيبي. والله غير سؤال عليك شيخ. ما تخنتش ماشي قلت لي ندي عند خدام ولا يفتحوا لي. يا خويا ما نديرش لامان، انا اللي نفتحو راك تشوف بياسات اللي داخل كي اشتي هذاك الشيء. ندير لهم كاع مارا مارا بغوجيزون. هكذا ما يكلخليش السقام يبدل لي بهادي بهادي، راك تعرف. والله غير فكرة مليحة هادي. هكذا عود راه عندي انا نوري لك المحاين يا مختار يا. سبحان الله يا خويا، غزيزون كان الجبع رجعوا ينحوا بيت الدرع سبحان الله. هذا هو درحوا في الكبده، هذا درحوا في التليفون. عباك الناس واش يدرح في الطوموبيلات. هذا واش اسلام يا حبيبي، من عرفتك تتخلط، من اللي عرفتك. واش ça va؟ واش راك دير؟ راني ندير نرجع في هذا راح نبيعها. بيعها؟ اي طيب الطوموبيل تاعك اسلام هي طيبة، شنو يشريها عليك؟ يشروها والله غير يشروها، عباك شحال ماشية شريكي؟ شحال؟ 30,000. الله راك تشوف فيزيل. دوك انا نحيتهولها كي كانت 30,000 نحيتهولها، وكان ماشي هذا راهي ماشية 50 مليار. خلاص خدم اشتري. لقيت دوك نرجعها يولي normal compteur. تعجبني يا خويا، تعجبني كي تدخل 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 تدخل. هكذا الزوايا كيشريها كيفاش خو؟ الزوالي يدير قيطون عند mécanicien ويريح، راك تعرف les mécaniciens تاعنا. السلام عليكم، واش راكم يا خو؟ 100 سنة باش تسقم الطوموبيل هادي، راني بلا كروسه سمانه. يا اخي ما تدير سكانر. يا هاوليك راني جبت لك سكانر، هاوليك. هاوليك. هاو قال لي سكانر راني درت لها. شوف هذه pièce ما نعرفهاش وين جاية، وكان منا ولا ما l'arrière، لا ما على بالي يا خو. bon طوموبيلات فيها بزاف en panne، هاي لك pièce اتشو هذه. هذه لقيتها زيادة في الموتور، هذه دارت en panne، هذه دارت en panne. ما عندي هدايا زيادة في زيادة، هذا اللي الالماني سما حابس وانت اللي دير الشمه انت. حبس حبس، واش راك دير؟ واش كاين؟ اختي فايزه ما قدرتش تهضر. وغني لها حبيت انا نكبر معاك ماهيش تاكل. جري راحي جري. حبيت انا نكبر معاك. هادي تزال جميع خدمة يكذب عليك فيها الدغير. دادي انا نحبسك، انا غير كيما طاحت لي بيت ولا maçon ما ندخلش يا اخو. ماكش تكذب. والله ماني نكذب. تكذب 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 تكذب. والله ما نكذب. يلا هاي السلعة تاعك، يلا premier choix. خويا حبس، عطيني deuxième choix. اهضر من الاول يا صاحبي، تقلق انت. ماشي طاي، انا خدام يا خويا، انا maçon. هيا يلا ندير لك الحساب. هيا دير لي الحساب. دير لي premier choix في ال bon. كيفاش هذا ندير لك premier choix في ال bon؟ شحال تدخلوا tous les maçons؟ يا لطيف يا لطيف. دير دير دير. سلعة مدير حاجة هذا، اسمع ciment colle هذا يطيح وحده خو. خويا يا رمزي، السلعة premier choix انا شريتها، ضمن فيا خويا العزيز. نعرفوك دايما انت سلعة premier choix. خويا راك خدام واسكت، انا جبت خدمت تشنف عليا دوكا. راك خالص. اسمع يا رمزي. oui خو. واه. بلاصي دا ما حبش تبلاصه، ماشي كاع ال ciment هذا خو. ciment premier choix حطها. وشنو بلا ciment premier choix خو؟ براسك دا بلاصي يا خو. خلاص خلاص. Finish my work. No, I'm going home. I'll go home. شوف شراك دير انت دركا. انا هضر لي l'anglais انا، جبتو الخدامين وتشرفوا على هادو خاصين نخدموا. حبوا premier choix تزيدوا عليها. Enfin كاين واحد ما يتغش في هاد البلاد، والله غنستعرف بك يا سامر، والله غنستعرف بك. اضرب لا تعيش وكملتو كاع. حميد عيط لي خو. هادي غير bon. يمشي haut-parleur هذا. الو السلام عليكم. وعليكم السلام. يا رمزي معاك سامر؟ معايا. يا خويا بالك انا نعيط له جاب بيكون داير الكود. اصبر دقيقة، علاش واش كاين؟ لا يشوفك على بالك، لا يشوفك. دار لي واحد الخدمة الماء في السما ال faïence لاصق بال chewing-gum. اوجع هرب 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 هرب. تقدم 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 تقدم. ديرها سامع. C'est bon. ناس غردايه، السلام عليكم خاوتنا هادو، خاوتنا دودو، وانتم صحاب رمضانكم ونحبوكم. واش بيك هادي الدرون هادية يرموها من فوق وهي تروح وتقلبت ياها. روح غني لها حبيت انا نكبر معاك. خلي كلش. اروح. مازال مازال.